موجة تقدم لكم اي تيك باش تقعدوا ديما على باج، ما تفلتوا حتى نوفوتي تكنولوجيك وتكتشفوا لي ميور اكسبيريونس ديجيتال. معاك في التكنولوجيا، معاك في اللي تحبه. مساء الخير، اهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم في موعد جديد مع اي تيك على قناه الحوار التونسي. بعد شويه باش نحكي لكم على تجربه مهمه جدا، بلاتفورم مهمه تخص الكلاود تم اطلاقها في تونس. البلاتفورم هذه تحضر فيها سيسكو، تحضر فيها مايكروسوفت، دونك لي ليدر حاضرين فيها، اي ديجا لي ديريكتور ريجيونو نتاع سيسكو ومايكروسوفت كانوا حاضرين في اول الجمعه هذه في تونس. زوم على ليفينمون هذا. بعد شويه باش نحكيو على اكسبريس ازور، لكن قبل هذا وقفه مع اخبار لي ستارت اب والليفينمون اللي نظموا فلات 6 لاب نهار الاربعاء اللي فات في الاكروبوليوم دو كارتاج. ايفينمون مهم جدا زاد يخص لي ستارت ابور. من هوني نبداو اخبارنا التونسيه والعالميه اللي تخص التكنولوجيا. اي تيك على قناه الحوار التونسي. 13 مارس في الاكروبوليوم دو كارتاج كان الموعد مع فلات 6 لابس في اطار ديمو داي ثالث بالنسبه لها، ديمو داي بتاع مجموعه من الستارت اب. فلات 6 لابس هي مؤسسه ترافق وتمول الشركات الناشئه موجوده في 6 بلدان في العالم. في تونس انطلقت منذ 2015، كيف برشا شركات اخرى تخدم على العديد من المشاريع نتاع الرياده. اليوم الايفينمون اللي عندنا اياه هو اسمه الديمو داي، اللي هو اخر نهار تبع المشروع التدريب والتأهيل تبع الشركات النافذة اللي بتشتغل اللي بتخدم على التكنولوجيا والإنوفاسيون. بعد 6 أشهر نعطيهم تمويل، نحن عندنا صندوق استثمار، نعطيهم تمويل تنساعدهم تنعاونهم بمشاريعهم وتينجحوا مش بس بتونس بس كمان برات البلد. 20 شركة تعداوا من فلات 6 لابس منذ انطلاقها في تونس. نهار الديمو داي كان الموعد مع 6 ستارت اب حكاوا على رواحهم قدام الحضور. احنا فابسكي نخدموا على الديجيتاليزاسيون تاع البروسيس ريكروتمون. Donc l'idée c'est d'avoir un processus de bout en bout, la diffusion des offres d'emploi, sourcing des candidats, tracking حتى l'évaluation. Donc l'idée c'est d'avoir une traçabilité à le processus كل. Le candidat il a accès à des tests en ligne comme les tests techniques ou comme les vidéos différées. Donc la vidéo différée c'est un principe très simple. Le recruteur يحضر une série de questions يبعثهم les candidats. الكانديدا يشوفوا لي كيستيون وقت اللي يبداو الانسترومون نتاع الريبونس نتاعهم بار فيديو، ويبداو يجاوبوا كيستيون بار كيستيون، وبعد ما يكمل الفيديو تبعث للريكروتور. الريكروتور عنده جوستومون ان داشبورد كولابوراتيف اللي ينجم يشوف فيه بعد لي فيديو يبارتاجيهم مع ليكيب تاعو ويشوف لي ريبونس ويعيط بيان سور بعد لي كانديدا اللي تعداو لي تيست تكنيك ولي تيست نتاع لي سوفت سكيلز pour un entretien face to face. بوستيني سي ان بلاتفورم وان ابليكاسيون موبيل تخلي الماركات ينجموا يتصلوا بالالاف المستخدمين نتاع الوسائل التواصل الاجتماعي ويطلبوا منهم فاسيلمون باش يعملوا الاشهار ويعملوا البروموسيون تاع لي برودوي نتاعهم، ويخلصوهم اذا يصير كليك على الناس شنو بارتاجي ولا اذا الناس تشري اترافير لي بارتاج نتاعهم هما. دونك ان فيت معناتها رابيدمون واحد ينجم يربح فلوس باللي قاعد يعمل فيه كل يوم، يبارتاجي يلايكي يكومنتي. On développe un robot virtuel qui permet de créer des logiciels, des applications web ou mobile, code, sans écriture de code, en moins de 10 minutes. On a Flat 6 Labs, ça fait 6 mois. On a une inscription, on a été sélectionné parmi plus de 250 startups. On a 7 startups les plus innovantes. On a fait un cycle d'accélération de 4 mois depuis novembre. cycle هذا يعملوا لنا mentorat, des sessions de coaching, des formations, du networking. فهمني يحلوا لنا بيبان نتاع شركات دي بارتنير نتاعهم وكل شيء باش يعاونونا pour commercialiser les produits نتاعنا. الديمو داي بتاع فلات 6 لابس كان مليان اساسا بالناس الناشطه في السيكتور دونتربرونيريا، ناس جات تتلوج على دي بروجي باهين باش يزيدوا يخدموا عليهم في المستقبل. اليوم باش نتفرجوا على لي ستارت اب اللي تخرجوا من البروجرام دانكوباسيون تاع فلات 6 لابس، باش يحكوا لنا على شنو عملوا ووينهم اليوم وشنو باش يعملوا
في الستارت اب نتاعهم. اليوم كانطلاق جينا باش نشوفوا لي ستارت اب هذا وجينا احنا في سيكل انفستيسمون نجيو بعد في 6 لابس. دونك لي ستارت اب يطلبوا مونطون بليز امبورتون. دونك جينا نشوفوا هما الكعبات الباهيين اللي نحبوا نستثمروا فيهم ونكملوا معهم المشوار نتاعهم كستارت ابات تونسيه ان شاء الله ناجحه على الصعيد الوطني وزاد على شويه على المارشي انترناسيونال. الديمودي الثالث أغلق أبوابه بالنسبة لفلات 6 لابس. الخدمة على الرابعة بدات. دي ستارت اب يخدموا ويستادوا في فرص باش ياخذوا بايهم من التمويل ينجم يعطيهم جوارح في المستقبل. الحركية وإن كانت ضعيفة نوعا ما إلا أنه عجلة الانتربرونيريا في تونس قاعدة تدور في انتظار أن نتعداو للسرعة القصوى. كل وقت ووقته وكل عصر عنده التكنولوجيا متاعه. اليوم وفي قلب عالم يعرف ما يسمى بالترانسفورماسيون ديجيتال كلمة السر هي الكلاود. نهار الاثنين اللي فات كان الموعد مع اون كونفيرونس دو بريس للإعلان على إطلاق اون بلاتفورم بتاع كلاود مهمة جدا في تونس. هي الأولى من نوعها في شمال إفريقيا. شركة RFC أطلقت رسميا إكسبريس أزور. On sait qu'aujourd'hui, en fait, on ne peut pas parler de la transformation digitale sans le composant essentiel qui est le cloud. Et donc RFC, depuis 2013, nous avons travaillé pour devenir un cloud solution provider. Au départ, nous avons commencé par offrir des services cloud sur les technologies Microsoft, d'accord, et qui n'étaient pas forcément toujours hébergés ici. Et en 2017, on a commencé à réfléchir d'avoir notre propre plateforme qu'on a baptisée Express Azure, qui n'est que l'extension d'Azure en Tunisie. D'accord. Donc l'idée, c'est de pouvoir offrir les mêmes services d'Azure. Express Azure, ce n'est pas le cloud de RFC, c'est plutôt un écosystème de partenaires de confiance. Les partenaires technologiques بتاع اكسبريس ازور هما مايكروسوفت وسيسكو اللي كانوا حاضرين في الايفينمون هذا عن طريق المديرين الاقليميين بتاع زوج شركات. احنا اليوم فرحانين برشا pour le lancement de cette nouvelle plateforme cloud اللي هي Azure Stack en partenariat avec Microsoft et RFC. Cisco, c'est le leader mondial des fournisseurs réseau et télécom, avec Microsoft qui est le leader mondial des solutions software. Tous les deux, donc on a fourni cette plateforme Azure Stack et qui sera installée par RFC, qui est un intégrateur utilisant des compétences 100% tunisiennes. اليوم هذا شرف لنا كبير تنتواجدوا هنايا بهذه الانطلاقة رسمية الشراكة اللي قمنا بها مع شركة RFC لتقريب مجموعة من الحلول ديال الكلاود بصفة عامة على المستوى مستوى تونس. فهي بواحد الجزء كبير on adresse un besoin réel en termes de souveraineté de données, en termes d'exigence sur les temps de réponse et de latence. Et on a en fait une solution qui permet réellement d'offrir les mêmes solutions du cloud au niveau local, en partie pour adresser ces questions de souveraineté et de latence. الندوة الصحفية حضروا فيها وزير تكنولوجيا الاتصال والاقتصاد الرقمي والسفير الأمريكي بتونس في إشارة لأهمية البروجي هذا لبلادنا. كونفنسيون اليوم هي ما بين 4 شركات معناتها زوز منهم شركات تونسية اللي RFC ونيوليدج وزوز شركات عالمية اللي مايكروسوفت وسيسكو. الهدف من الكونفنسيون هذه هو أن إتاحة الفرصة للشركات التونسية باش تستعمل سيرفيس كلاود. اليوم تعرف اللي ما فماش ترانسفورماسيون ديجيتال من غير كلاود شرط ولا للترانسفورماسيون ديجيتال. واليوم اذا كان نحبوا شركاتنا معناتها تزيد في الكومبيتيتيفيتي نتاعها وتزيد في ليفيكاسيتي اوبيراسيونيل يلزمها معناتها ما عادش اوبسيون يلزمها تمشي للكلاود. وذاك علاش احنا نشجعوا المبادرات هذه وحضوري يعني هو تشجيع للشركات باش تمشي في الاتجاه هذا اللي هو اتجاه الكلاود. واهم من الكلاود ان طونك انفراستركتور هو لي سيرفيس اللي يتحطوا على الكلاود وهي لا ديناميك اللي باش تولي معناتها تعاون الشركات نتاعنا باش تعمل سا ترانسفورماسيون ديجيتال. اكسبريس ازور في المنيو دو فورنيسور تكنولوجيك سيسكو و مايكروسوفت. ان هبرجمون في تونس في داتاكسيون السهر على سلامة المعطيات عن طريق كونفولت. ماركت بليس هام قاعد يتبنى نلقاو فيه دو زوتر بارتنير اللي هما تاك باي ونيوليدج وبرشا مشاريع هامة وكبيرة باش تتخدم على البلاتفورم هذه في المستقبل.
سهرية ما تتنساش على الفيسبوك التونسي نهار الأربعاء 13 مارس. هي السهرية على المستوى العالمي أيضا، وقت فيسبوك وإنستغرام عرفوا اون بان من غير منازع هي الأقوى بالنسبة للليدر مونديال متاع لي ريزو سوسيو. اون بان دامت 14 ساعة ومست العديد من المناطق في العالم، مست أيضا جل الخدمات متاع فيسبوك بدرجات متفاوتة. فيسبوك لو ريزو سوسيال، فيسبوك ماسنجر، انستغرام، واتساب، وحتى شركة متاع رياليتي فيرتوال التابعة لفيسبوك اوكولوس اتمست. فيسبوك كان مجبر انه يحكي على تويتر. بعد هدوء العاصفة الريزو سوسيال متاع مارك زوكربيرغ قال انه البان ناتجة عن مشكل متاع كونفيغوراسيون متاع لي سيرفور، بعد ما اكد انها ماهيش هجمة ديدوس. فيسبوك اعلن انه باش يعمل رومبورسمون للشركات اللي تمست بالبان هذه. مصائب قوم عند قوم فوائد. الابليكاسيون تيليجرام هي الربحة الوحيدة من البان متاع فيسبوك. تيليجرام ربحت 3 ملايين مستعمل جديد ليلة البان. اندرويد كيو البيتا الاولى نتاع الفيرسيون 10 نتاع اندرويد ايتي لونسي من جوجل في اخر الاسبوع هذا. البيتا كالعاده ما ينجموا يجربوها كان الناس اللي عندهم البيكسل او البيكسل اكس ال في واحده من التروا جينيراسيون نتاعو. اون بيتا اكتشفنا من خلالها الانترفاس الجديده نتاع جوجل، الدارك مود، الكومباتيبيليتي على لي زيكرون بليابل وبرشا خاصيات اخرى. جوجل محضره 6 بيتا للاندرويد كيو قبل الاطلاق الرسمي بين اوت وسبتمبر 2019. نكتشفوا اكثر تفاصيل على اندرويد كيو في جوجل ايو 2019 بين 7 و9 ماي. رسميا نكتشفوا كل التفاصيل بالنسبه للزواس بتاع ابل في WWDC 2019 بين 3 و7 جوان في سان خوزي. ليفينمون الرئيسي بتاع لي ديفلوبور بتاع ابل يرجع وسط التكهنات انه يمكن يكون فما جديد زاده بالنسبه للاي ماك برو، الهوم بود، ويمكن حتى ايباد جديد. لكن توا كل الاهتمام منصب على 25 مارس، الدات اللي من خلالها باش نكتشفوا السيرفيس بتاع ستريمينج جديد مع شركة ابل. توا زي وقيت دقيقة أورانج، احنا نقول لكم بون ويكاند، نتقابلوا معكم إن شاء الله الجمعة الجاية مع أخبار تكنولوجية جديدة كالعادة ما تلقاوها كان على قناة الحوار التونسي. تحية محمد علي السويسي، في الأمان. اليوم نقدموا لكم SOS انترنت، السيرفيس اللي توفروا اورانج لكليون موبيل. وقت اللي يوفى عليك السولد SOS انترنت اديبانيك بكونيكسيون، وتنجم تختار الفوليوم دو كونيكسيون اللي تستحقه من 100 ميجا حتى ل 550 ميجا، وتخلص الخدمة هذه في أول غشاش تعملها. باش تتمتع بسيرفيس SOS انترنت يكفي باش تضغط على نجمة 122 دياز. مع اورانج تقعد ديما كونكتي حتى كيف السولد يوفى عليك. معاك في اللي تحبه. اورانج تقدم لكم اي تيك باش تقعدوا ديما على باج، ما تفلتوا حتى نوفوتي تكنولوجيك وتكتشفوا لي ميور اكسبيريونس ديجيتال. معاك في التكنولوجيا، معاك في اللي تحبه.